كبر الكبير عن الأدب ما زال يقفو ما دأب. كبر الكبير عن الأدب ما زال يقفو ما دأب. لا لا تقل وقت الشباب، غدا سأبدأ في الطلب، أو سوف أصبح عابدا عند المشيب إذا سرب، أو سوف أرجع ما أخذت بغير حق أو نهب، أو سوف أطلب عفوه فثوابه لا ينحجب، وسأتركن إساءتي للوالدين ومن قرب، أو سوف ألزم مسجدي قبل الممات على رحب. بل قم وصل وجاوزا تسويف شيطان رجب، فالمرء غالب حاله وقت المشيب كما أشب. وتذكرن مقالتي كبر الكبير عن الأدب. وتذكرن مقالتي كبر الكبير عن الأدب.